وإذا فؤادي صاح باسمك يا علي، صلى وراء حروفك النسرين، وعلى شفاهي أين عد الدنيا الشذا، وتراقصت في الخلد حور عين، وتلألأت شمس الحقيقة واعتلى صوت الجلالة وانتشدت الحين، ما زال سيفك ضاربا رأس الدجى، وترن في سمع الدنا صفين، أهواك ينبوعا سقى جذب الرواه، من قبل لا ماء هناك وطين، والعاقل المبخوت في شرع الهوى ذاك الذي بك ذائب مجنون.